السلام الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد من عالم eFootball. اليوم الدراري غادي نخرجوا من الجو ديال الموبايل، غادي ندخلوا في الجو ديال ال Xbox و Play و PC ات. اليوم غادي ندخلوا في اف يعني شي حاجة جديده. اليوم غادي ندخلوا في PES Play، غادي نديروا سلسلة الدراري والتشكيله من الصفر. عندي تشكيله باديه الله جديدة حيت انا متلعبش Play، انا مولف على التليفون. غادي نبداو سلسلة نبغيو ندمروا فيها كلشي، نوليو فيها بال haute qualité كلشي الدراري، ندمروا كلشي. المهم بغينا نطلعو division 1، هذا هو الهدف ديالنا، division 1. نوصلو نديرو تشكيله زوينه. هاد الفيديو غير استعراضي ديال التشكيلة ديالي، ومنه فيديو ديال facecam، منه كلشي. المهم هادشي كلشي قدامك ونوريكم حاجة بحاجه. المهم باش هانتوما باش تاكدوا، مكافآت تسجيل الدخول هي يلاه شي ثلاثة المرات، ها هي مرة يبقى ما دخلتش بالغلط دابا باش التحديث قدامكم الدراري. يلاه توصلوا الاعلانات نيشان بحال الموبايل بحال Play الدراري. المهم كما تنشوفوا هنايا عندنا ال pack ديال بعض اللعابه، عندنا شنايدر وايطو وفينيسيوس جونيور وابراهيم دياز، عندهم ثلاثة فيهم عندهم جوج مهارات وواحد blitz، يعني مغربي وداروا لك blitz، يعني شنو بغيتي. المهم كما تشوفوا الدراري، هانتوما تشوفوا فريقي، خطة اللاعب، التشكيلة باينه، راك يلاه بدينا، باينة راه يلاه بديت، باينة باينه. عندنا مدربين، عندنا مدرب داك لويس اروما اللي تياخذوا اي واحد. عندنا التشكيلة كلها فابور، 100 بلا شحن. دابا عاد تفكرتها. ها انتم الدراري شوفوا، شوف انا عندي الكسندر نور، عندي لعابه اكثر واحد راه 101، يعني عندو كلشي من ال zéro هاد الدراري ياك. ونشوفوا عاوتاني حاجة اخرى باش تتاكدوا، نوريكم ال division باش تزيدوا تتاكدوا. اها مباراة دوري eFootball. ها بغيتو الدراري نديرو فئة ضد الذكاء الاصطناعي، وكما تنقول بنادم ما تيبغيش ضد الذكاء الاصطناعي، مشيو مع فئة التنافسي. ها قدامكم هاي تتلوط 10 من دي غنديروها من division 10 ان شاء الله حتى division 1. بغينا نحتلو كلشي، شي ديك 0.1 هي اللي بغينا نوصلو ليها، غنكونو من دوك 0.1 وندمروها كنا. ولكن راه زرق عاد نتعلمو الدراري باش نكونوا واضحين. اول واحد سميتو عبود عراكي هو الاول، عنده جمع 2183 نقطه. نوريكم الدراري، ناخذ كلشي ريكلاميو معاكم باش نكونوا واضحين. هنا ك family شوفوا مهمات ولا صافي. المهم هذا فيديو تحضيري الدراري ياك، حضرتو باش تعرفوا شنو غنديرو في هاد ال chaîne. عندنا تسريبات ديال اليوتيوب، عندنا ديال التسريبات ديال eFootball في موبايل، هذاك ديال الاحداث هي راه هي داخله هنا. وعندنا السلسلة من الصفر، تشكيله من الصفر، هذه من الصفر بلا شحن. وعندنا عاوتاني سلسلة division 1، ما عادش نخدمو فيها كاع حنا 3 سنين. المهم حنا نساليوها نطلعو division 1 في Play. انا ما تنلعبش Play وغنتعلم نلعب Play. المهم الدراري كان معكم رايا من قناة ميني تيوب، يعني حنا غنتعلمو الدراري صافي. خليكم مع فيديوهات جداد تنمشيو بعيد ان شاء الله. كان معكم ميني تيوب، كان معكم ريان من قناة ميني تيوب. صافي هذه القناة بحال هكا غادي نكونوا. هذا فيديو تحضيري، ان شاء الله غدا ولا بعد غدا نلوحو فيديو جديد اللي غادي نبداو فيه السلسلة وقتلوا اي واحد يوقف في طريقنا. صافي حنا سلسلة غادي تدمر كلشي. المهم peace.